السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش تعاودوا؟ كلشي لاباس. كنتمنى تكونوا في صحه جيده، تكونوا في احوال جيده ان شاء الله، والله يبعد علينا هذا الوباء. البنات اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفه زوينه بزاف، طلبوها مني شي اخوات في الواتساب كيقولوا عافاك نعمه اشرف، صيفطيها لينا في الواتساب. قلت لهم لا غندير لكم فيديو غادي تشوفوها ان شاء الله. باغيين يزيدوا في الحجم ديال الوزن ديالهم. اللي بغات تنفخ شي بلاصه رانا جبت لكم الوصفه اللي هي مجربه وفعاله، واي وصفه كنحط لكم الا وكنت مجرباها وكتكون عاطيه نتيجه زوينه. داكشي اش كنبغي نشاركها معكم البنات. اليوم البنات جبت لكم وصفه ديال النفخ، اللي بغات تنفخ الخدود، اللي بغات تنفخ يديها، السيقان، اللي بغات تنفخ الارداف والعضله النائمه. نوريكم الطريقه، ولكن تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ننجح لكم الوصفه. وما تنسونيش البنات من لي لايك، واللي مشتركه اللي ما مشتركاش تدخل تشترك. المهم ماشي مشكل. دابا غنبداو في الوصفه. كنحتاجوا البنات خميره ديال الحلويات، وعندنا زيت الحلبه. زيت الحلبه راكم عارفين البنات كي كتصايب راه فيها غير 2 كيسات الماء وكزيت العود وجوج عواشق ديال الحلبه. كديرها في كاسرونه وكطيبيه حتى كيتبخر داك الماء، كتبقى لك غير الزيت. ديك الزيت ملي كتصفيه هي زيت الحلبه، هي زيت الحلبه. هادشي اللي بقى ليا فيها. وهاد الوصفه راها زوينه البنات ومجربه. وقضيه اخرى البنات، قبل ما تبداو الوصفه خاص المنطقه اللي بغيتو تخدموها تغسلوه بالماء سخون، دوشي ولا تغسلي المناطق، المهم تعطيها الماء سخون باش دوك المسام يتحلوا، باش تعطيك نتيجه ناجحه، وتعطيك نتيجه في البلاصه كتنفخ البلاصه اللي كتماسيها. بهذا كتشدي خميره الحلوى، كتحطيها في اناء، كتزيدي عليها جوج معالق ديال زيت الحلبه. تخلطوها البنات راه في البلاصه كتفاعل، كتخمر، كتولي على شكل كريمه. تحركوها البنات مزيان، كتحركوها هي الاولى البنات باش تخليوها هذيك 5 دقائق حتى لديك 3، بحال 3 دقائق 4 دقائق حتى 5 دقائق. كتخليوها باش تفاعل وتولي. انا دابا خلطت هذاك الشويه اللي غنوريكم تخدموا به. المهم اللي بغات تخدم كتخلط شويه اللي غادي يقدها في المناطق اللي بغات. تخلطي مزيان، كتخليها البنات تخمر. المهم هذه هي الطريقه اللي غنوريكم. الطريقه تبعوها. ملي كتخلطوها بحال هكا، الوقت اللي كتخلطوها كتخليوها على جانب، كتخليوها باش تخمر وباش تطلع، باش تولي لا كريمه. كتشدوا ديك المنطقه اللي بغيتو بحال العضله النائمه، كتمشي ديري الماء سخون وكتغسلي بحال الارداف، بحال يديك من هنا، بحال السيقانك، بحال الخدود. المهم المنطقه اللي بغيتيها هي تغلط كتشديها كتغسليها وكتشدي. ها واحد دلاك البنات، كتشدوا الدلاك بحال الارداف، بحال العضله النائمه. كتشدي الدلاك من ورا الغسيل والمسيح، كتشدي الدلاك كتبقى تدي فيه وتجيبي فيه بحال هكا. ديك المنطقه ديال الارداف والعضله النائمه كتدي في هذاك الدلاك بحال هكا بحال هكا، حتى كتسخن البلاصه اللي غديري فوق منها ديك الوصفه باش تعطيك نتيجه. تدي فيه وتجيبي فيه بحال هكا. المهم المنطقه اللي بغيتيها انت كديري لها الدلاك بحال هكا، كتبقاي ديري ديك السخونيه كتحسي بها كتدخل لك في المسام ديال الجسم ديالك. كدوريها بحال هكا حتى كتدخل، حتى كتسخن مزيان ديك المنطقه. كتشدي البنات الكريمه كتماسيو بحال هكا، كتماسي فيها بحال هكا هي كتدخل. المهم ملي كديري هذا الدور ديالو راه كيسخن وكيعاون في البلاصه ملي كديري ليها الوصفه، كتدخل وكتعطيك نتيجه. وكتبداي البنات تماسيو بحال هكا، تماسيو
البلاصه اللي بغيتو، يا العضله النائمه، يا الارداف، يا الخدود ديالك، يا يديك من هنا. كاين اللي كتكون يديها من هنا ضعاف وكتبغي كتغلط، كتبقى تماصي فيها كل يدها كلها، كديرو كتماصي، كتماصيها مزيان بحال هكا البنات. كتدخل الوصفه ليديك، راه البنات كتعطي نتيجه زوينه، راه كتعطيك النتيجه في البلاصه. الغد كتلقاي البلاصه كتنفخ ليك. وهاد الوصفه راه زوينه البنات، وكنتمنى البنات تجربوها، وكنتمنى منكم تشاركوا عندي وديروا لي لايك. والى اللقاء، حتى الوصفه اخرى ان شاء الله.